بدي ما بدي ما بدي. اليوم لازم يكون عرسي انا، عرسي انا. لك ايه رح اشد. طيب طولي رح اشد. لازم انا اللي اتجوز، انا اللي لازم اتجوز. قال شو؟ لا كلكم وبدها تلبس لي مثل عرسي. لك ما بتجي عليها، ما بتجي عليها، هي سنكوحه وانا معبايه وحلوه. هو قال لك يومين ثلاثة، خلص معناها يومين ثلاثة، طولي بالك شو بكي؟ حجر يا عواطف ليش هي تتجوز وانا ما يبعث لي حم عليك يا سعاد. لك شو وين العروس؟ هلا بتجي. شو شو بعرفني طق البالون بخلقتي؟ ايه ما في مشكلة. ليش مو هون بيتها؟ لك لا قدام شوي. خلينا نقرب لعند بيتها. لك لا هون احسن. شباب عماد شو القصة؟ ما في شيء، روق انت. ليكون اخذها خطيفة ها؟ لك ابو جانتي شو بدي اعمل اذا ابوها مو موافق؟ شبك انت؟ بعرف انه ابوها مو موافق، بس امها، اخوالها، عمومها. ليش بعرف حدا منهم انا؟ ما بتعرف حدا من العيلة؟ لك اخي انا هي قصص بيت الاحمى كلها ما بحبها. الله يتمم بخير. المهم انا وهي. ها ابو جانتي ليك هي هي، شفتها؟ إيه وين؟ شو هاد لك عماد؟ والله خوش مكنة. ايه لك بس امسحنك شوي. امسحنك والله ما انتبهت. وينك؟ يلا يلا تعال تعال تعال. ابو عرب، يا ابو عرب، سوريا سوريا. اهلين اخي. هيك هي زمرد خطيبته لعماد. مرحبا. اهلين وسهلين، تقبريني. عواطف فوتيها لزمرد وديري بالك عليها وقومي بواجبها، انا وعماد واصلين مشوار ما بنطول. ايه تكرم عينك اخي. اهلا وسهلا بعروستنا، تفضلي تفضلي، ان شاء الله بيقبشني هالوجه. يلا امشي. بس لنجيب لك الشنطة زمرد دقيقة. يلا امشي. لوين؟ لك ما بدنا نروح نهنزك ونزبطك ونجيب لك شيخ يكتب لك الكتاب؟ ايه مزبوط، بس انا ما عندي بدله. لك جبت لك بدله، ليك بالبجاج، شري. قويها على عيني على عيني، قويها يا صبايا تجمعي، قويها ويا ليل طول طول، قويها ويا شمس لا تطلعي، قويها ويا صحن مجدرة، قويها وشلل بالكزبرة، قويها عروستنا حلوة، قويها وما بدنا غندرة. يا الله شو بحبك يا زمرد. تصدقي يا زمرد انه انا من لما كنت صغير بتخيل صورتك انه انت نفسك هيك قاعدة على كتفي وعم شوفك، شلون نفس الموديل، نفس العيون، نفس الدم، نفس الشعر، نفس النحافه. وانا بحبها لهي النحافه، لا تقولي هاي النحافه احلى شيء. انا بحب البنت تكون نحيفه، وبحب انه اللي بحبها تكون نحيفه، بس بهالشكل هذا تمام. هذا هو النحف اللي بحبه. يعني انت ما بتحبني اسمن شوي؟ والله ما بعرف، نعسان شوي انا هلا، زلمنا بين ما وصل، بركي بعدين نشوف ان شاء الله شو الله بيسر معي. هلكت وانا فرحان. ان شاء الله هيك دايما الهي يا رب. والله ان شاء الله. شو هادي دقبي راسي لحظة شوي. العمها صباط. هذا صباط الحب.